بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. معكم دكتور إيهاب الشاهد، استشاري التغذية العلاجية وأخصائي السمنة والنحافة بدكتور نيوتريشن. طبعا ده تاني لايف لينا، كان الأسبوع اللي فات. إن شاء الله تكون برضو خفاف عليكم. الموضوع حلقتنا النهاردة هيكون بتغذية الحامل والمرضعات. قبل ما نتكلم على تغذية الحمل، التغذية أثناء الحمل بتكون قبل الحمل ب3 شهور. هتستغرب قوي يعني ايه قبل الحمل ب3 شهور؟ يعني البنت قبل ما تتجوز المفروض يكون في تغذية ليها، وقبل التخطيط للحمل ب3 شهور. مهم جدا وبيغفل عنه كتير من الناس، وخصوصا في مصر، عن التغذية قبل فترة الحمل ب3 شهور. من الحاجات الأساسية جدا في موضوع التغذية هي الفوليك أسيد، وهو عنصر مهم جدا علشان خاطر صحة المخ للجنين، وعلشان خاطر التكوين المخ للجنين في فترة ال3 شهور. الصوت واضح؟ لو حد برضو في مشكلة في الصوت يا ريت يعرفني. يا أهلا أستاذة إسراء، ربنا يبارك فيكي. الموضوع مهم جدا لكل لكل واحدة مقبلة على الجواز. الفترة ديت مهم جدا ليها علشان خاطر تبقى عارفة الأساسيات اللي هتتبعها. ما يبقاش التفكير بس تفكير من ناحية الشيب قبل الفرح وفترة الجواز، ويبقى فيه قصور في التغذية. مهم جدا هتبقي مسؤولة عن طفل في الرحم بتاعك، لازم تبقى عارفه الاساسيات اللي هتكون بتتبعيها. تمام، شكرا يا استاذه اسراء ان الصوت واضح، ربنا يبارك فيك. اول حاجه هنتكلم عليها في موضوع التغذيه، تغذيه الحامل والمرضعات. احنا بنتكلم على التغذيه قبل الحمل ب3 شهور او قبل الجواز ب3 شهور. مش هنستغرب على الكلمه لان الموضوع، شكرا استاذه اسماء، ربنا يبارك فيك. العنصر مهم جدا هو عنصر الفوليك اسيد، وده للاسف مخزون الفوليك بيكون ناقص عند البنات، ولازم يكون في مدعم خارجي. عنصر الثاني بيكون اوميجا 3، وده مهم للاثنين، مهمين لصحه المخ للجنين. مفيش بديل ان احنا نقول ان خلاص مخزون الام عندها كويس من الفوليك اسيد، الا ان هي تاخده في صورة مكملات او تعتمد على بعض الاغذية. طيب، هنتكلم على موضوع الفوليك اسيد واهميته. الفوليك اسيد طبعا من الحاجات المهمة علشان خاطر الدم، وبيبقى بيخش فيه اساسي. ربنا يبارك فيك يا حاج عبد الرحمن، تسلم. بيخش اساسي في تكوين المخ، اللي هو بيكون اول 3 شهور فترة الحمل. الفوليك اسيد موجود في الخضروات، كل انواع الخضروات الورقيه، زي السبانخ، الخس، الجرجير، الحاجات اللي هي تكون داكنه، لونها اخضر داكن وبتكون ورقيات، دي كلها فيها فيتامين، بيكون فيها فوليك اسيد. وكمان بناخد المكمل فوليك اسيد من الصيدليات، ده قبل التخطيط للحمل او قبل الجواز ب3 شهور. فكري ان انت تأسسي نفسك غذائيا قبل ما تفكري في الشكل العام، وان انت هتلبسي الفستان والفستان هيكون فيه مشكلة وتهملي في الاكل بتاعك. لا، مهم جدا ان انت تفكري في صحة طفلك. اهلا دكتور اسلام، ربنا يبارك فيك، تسلم. هنتكلم فيها يا دكتور، حاضر ان شاء الله الوقت يسعفنا ونتكلم فيها. يبقى احنا كده في عنصرين مهمين قبل ما تفكري للحمل او قبل الجواز، هو الفوليك اسيد والاوميجا 3. عندنا الاوميجا 3 اللي هنتكلم عليها، هو فيها 3 انواع. في اوميجا اللي هي بنسميها ELA، دي بتيجي من النباتات زي بذر الكتان، زي الشيا، دي فيها اوميجا 3. في عنصر الحيواني اللي هو بيجي من الحيوانات، اللي هي EPA، دي بتيجي من الاسماك، وخصوصا اللي هو زيت السمك زي السلمون والمكاريل والسردين، دول بيكون فيهم اوميجا 3، ده حيواني. وفي النوع الثالث اللي هو DHA، ده برضو بيكون حيواني ومهم جدا علشان خاطر صحة المخ. يبقى في حاجتين هتهتمي بيهم، هعيد برضو الكلام علشان خاطر الموضوع شائك ومهم جدا. موضوع الفوليك اسيد قبل ما تخططي في الحمل او قبل الجواز ب3 شهور،
لازم تهتمي ان انت تملي المخزون بتاعك من الفوليك اسيد، سواء بصوره مكمل غذائي او بصوره الاغذيه موجوده زي حاضر يا دكتور حسام. المرضعات والصيام هنتكلم عليها والاحتياطات. المخزون لازم يتملي عن طريق حاجات خارجيه زي المكملات الغذائيه في صوره فوليك اسيد، حبوب، والحاجات الورقيه الداكنه، الخضار الورقي او الفيجيتابل ليف. الحاجه الثانيه هي الاوميجا 3، ودي مهمه جدا. يبقى كده اي بنت مقبله على الجواز قبل ب3 شهور لازم تملى المخزون بتاعها من الفوليك ومن الاوميجا. فترة الحمل هنتكلم على التغذية. الحمل بنقسمها ل3 مراحل. عندنا التغذية في الشهور الأولى اللي هي أول 3 شهور، الشهر الأول والشهر الثاني والشهر الثالث بيكون التغذية فيهم. وهنتكلم بقى على المرحلة الثانية اللي هي بتكون في الشهر الرابع لغاية الشهر السادس، وهنتكلم على آخر مرحلة اللي هي قبل الولادة ومرحلة الولادة إن شاء الله، وبعد كده هنتكلم على المرضعات. بنتكلم على اول 3 شهور خلاص بقى حصل الحمل. للاسف الشرق الاوسط وخصوصا مصر اول ما بيحصل الحمل بيحصل صدمتين. الصدمه الاولانيه ان الحامل بتبقى خايفه ان يحصل فيها ضرر للجنين، فبتفضل نايمه على ظهرها ما بتعملش حركه. والحاجه الثانيه ان هي بتاكل بقى ويهتموا بيها بالاكل وهي اصلا ما بتكونش عندها نفس للاكل، وفي حاله غثيان بشكل كبير. دكتور سعد ربنا يبارك فيك. الحاله الاولانيه اللي هي فتره اللي هي الراحه على السرير طبعا بيبقى بسبب ان في انيميك والحديد قليل والفوليك مش موجود بسبب التغذيه الغلط قبل الحمل، فبيبقى معرض ان الحامل بتبقى متعبه جدا، بتبقى معرضه فعلا لسقوط الجنين. فالمهم جدا ان احنا نبعد عن الكلام ده كله عن طريق التغذيه السليمه. مرحله الغثيان اللي بتحصل في الاسبوع السادس للاسبوع التاسع دي نقدر نتخلص بيها عن طريق بعض الاكلات اللي هي زي البروتين العالي زي البيض. هنبعد عن الحاجات اللي فيها الدسم لانه ده هيزود الغثيان. هنضطر يبقى فيه شويه بروتوكول معانا اللي هي بيها اول حاجه اول ما تقوم من النوم تاكل حاجه ما تقومش على طول الغثيان. الحاجه الثالثه موضوع المشروبات اللي تقدر تشربها تبعد عن الكافيين عشان ما يزودش الغثيان. بالنسبه لها تقدر تاخد الليمون هيقلل الغثيان. نتكلم على موضوع الزنجبيل بس طبعا مش بكثره علشان خاطر ما يتعبش الرحم. الحاجه المهمه برضو اللي لازم نعرفها في اول 3 شهور في اكلات ممنوعه ما ينفعش نقرب لها زي الاسماك النيه زي الرنجه الفسيخ، ده ممنوع نهائي للحوامل سواء في الشهر ال3 شهور الاولى مرحله تكوين المخ للجنين او في الشهور الثانيه. بنتكلم زي الرنجه الفسيخ الملوحه دي ممنوعه نهائي لانها تضر وممكن يحصل اجهاض للجنين واحنا في غنى عن الكلام ده. هنتكلم على اللحوم النيه زي اللانشون والمصنع زي البرجر والنقانق دي ممنوعه نهائي ما نقرب لهاش. هنتكلم على الحاجه الثالثه اي حاجه فيها مواد حافظه طبعا بنبعد عنها نهائي لانها تضر معانا في مرحله الحمل. الشق بقى الاساسي اللي هنتكلم عليه طب الوجبه تكون ازاي؟ طب في غثيان خايفين ان الوزن يزيد اول 3 شهور، بالعكس الوزن ممكن يبقى فيه نزول فما نخافش من الوزن. الاكل بس ان احنا ما يبقاش بالكميات كبيره، احنا محتاجين النوعيات اللي بيها الام تكون بصحه كويسه، الدم يكون واصل للجنين كويس، مرحله تكوين المخ للجنين ما يبقاش فيها اي قصور. الفوليك مستمر معانا من قبل الحمل ب3 شهور ومستمر في ال3 شهور الاولى. منتجات الالبان مهمه جدا علشان خاطر الامتصاص بتاعها وعلشان خاطر برضو صحه الجنين. يبقى بنقلل الدسم، بنبعد عن المشروبات اللي بتنشط الدوره الدمويه وزي الكافيين والقرفه وزي النعناع عشان انقباضات الرحم، دول هنبعد عنهم. بنتكلم على الاكلات المضره زي اللحوم النيه والاسماك النيه زي الرنجه والملوحه والفسيخ. بنتكلم على موضوع المواد الغذائيه المصنعه او العصاير المصنعه، ده مش هينفع، لكن نقدر نعتمد على الفواكه والعصاير الفريش اللي معموله في البيت. دي اول 3 شهور
في الحمل مش هنقلق من الزياده، بالعكس هيبقى فيه نزول في الوزن. بيعدي ان شاء الله بسلام مرحله ال3 شهور، بنخش على النص الثاني او الثلث الثاني من الحمل اللي هو فتره الشهر الرابع للشهر السادس. دي حقيقه بنسميها مرحله الفجع، اللي هو تقدر تاكل اللي هي عايزاه وكمان بكميات كبيره، لان خلاص بيبقى الغثيان راح، فحاسه ان في تغيرات حصلت في الجسم وان هي مقبله على الاكل بشكل كويس، ودي اللي بيحصل فيها زياده في الوزن. هنا نقدر نقول نعمل كنترول علشان ما يبقاش في زياده كبيره فتره الحمل تضر في اثناء الولاده او يحصل تسمم للحمل او مشاكل مش حابينها سواء سكر الحمل او التسمم. بنتكلم على الفتره بتاعت الشهر خلاص بقى ارتاحت من الغثيان، تبدا بقى تركز هو الفتره ديت هيكون الجنين محتاج ايه. محتاج ان هو الحاجات اللي تخش في العضلات بتاعته، لان هي بتبقى في الشهر الرابع للشهر السابع بيكون العضلات بتتكون انسجه والعضلات، وبيكون المفاصل والعظم بتاع الجنين. يعني هنهتم بالبروتينات بشكل كبير جدا، كل كميات البروتين ناكلها ولو بكميات مفتوحه ما فيش اي مشكله. بنتكلم على المشتقات الحليب، وهنضطر ناخد كالسيوم مدعم، والاكلات برضو فيه تكون قليله الدهون علشان خاطر ما يحصلش معانا الحرقان والانتفاخ، وكمان برضو عشان الامساك. عدينا المرحله الثانيه اللي هي فتره الشهر الرابع والخامس والسادس. هنبدا بقى مرحله الشهر السابع والثامن والتاسع. الشهر السابع بيكون مشكلته ان هو بيكون فيه انتفاخ، بتبقى فيه حرقه في المعده بشكل كبير، وبتبقى الام بشكل كبير، فعشان كده احنا هنضطر نبعد عن الحاجات اللي تزود لها الحموضه والانتفاخات. طبعا بيكون بسبب ضغط الرحم على المعده، فبيأثر في العصير بتاع المعده. هنبعد خالص عن المخللات، المسبكات مهم جدا نبعد عنهم عشان الانتفاخ وحرقه المعده. المشروبات الغازيه دي ننساها خالص علشان خاطر برضو حرقه المعده وعشان ما تضرش الجنين. ده كده المرحله الاخيره من الحمل اللي هي بيكون فيها خلاص الجنين بدأ يتكون بشكل كويس، بس نضطر ناخد اوميجا علشان الرئتين، اكتمال الرئتين، لان الاوميجا مهم جدا للرئتين بتاعه الطفل اللي اخدناهم قبل الحمل ب3 شهور. هناخدهم برضو في الثلث الاخير من الحمل اللي هو فتره الشهر السابع والثامن والتاسع، هنستمر عليهم لغايه الولاده. طبعا بيجنب الطفل ان هو يجيله حساسيه صدر، لان اغلب الاطفال وخصوصا في مصر بيحصل لهم في الصغر حساسيه الصدر، وبتبقى مشاكل في التنفس ومشاكل كبيره، وممكن يتعرض ان هو يفضل سواء في الحضانه عشان التغذيه بتاعته مش كويسه، او نموه مش مكتمل، او الرئتين ما اكتملتش. فاللي هيغنينا عن الموضوع ده هنتكلم على موضوع الاوميجا، هناخدها في الثلث الاخير من الحمل، يعني الشهر السابع والثامن والتاسع. مشتقات الحليب طب هنقطعها؟ لا مش بنقطعها برضو عشان العظم، ولان اللي بيتضر الوحيد اللي بيتضر مش الجنين، بيتضر الام، بيحصل لها ما اخدتش الكالسيوم مظبوط، بيحصل لها خشونه في المفاصل لو ما اخدتش الكالسيوم مظبوط، بيحصل لها لو ما اخدتش الكالسيوم مظبوط، والجنين كده كده واخد الاحتياجات كلها من الام. عشان كده تحافظ على مشتقات الحليب، والكالسيوم لازم تاخده في صوره مدعمه ومستمره علشان صحتها ان شاء الله. هنتكلم طبعا في سؤال جه هنرد عليه، اللي هو بنتكلم دكتور اسلام بيقول لي العناصر اللي محتاجينها لتغذيه المرضعات. طبعا عندنا بعد الولاده بتبقى الام في احتياج لغذاء بشكل كبير جدا بسبب الدم اللي فقدته سواء في الولاده سواء سيزاريان او طبيعي. مهم جدا ان احنا نعوض الدم ده باللحوم الحمراء، مهم جدا نعوضها بالكبده، بالجرجير، بالخضروات الورقيه علشان خاطر الدم اللي فقد. وتاني حاجة من الحاجات المهمة زي الرمان هيبقى لا غنى عننا في الفترة بتاعة بعد الولادة. وهنتكلم على مشتقات الحليب برضو علشان خاطر العظم اللي الجنين أخده من الأم. ده بالنسبة للعناصر المهمة في المرضعات. طبعا لا غنى عن السوائل، المية رقم 1، المية علشان خاطر كمية اللبن في الرضاعة ما تقلش. كمية المية لو بتشرب على كل 30
30 كيلو بناخد لتر، لا هي المرضع بتاخد كل 30 كيلو بتاخد لتر ونص ل 2 لتر، يعني بتبقى الوزن 60 هناخد في 3 لتر مرضع اكتر من الشخص العادي. بنتكلم على العصاير، المشروبات زي اليانسون، الكراوية، دي كلها مضرة للحليب علشان خاطر الطفل يبقى كمية الحليب بالنسبة له وفيرة. بنتكلم على موضوع المرضعات والصيام، لدكتور حسام بيسألني المرضعات والصيام. طبعا الصيام عندنا فترة الصيام للمرضع لو هيتأثر كمية اللبن هنضطر ان احنا في السحور ناخد كميات كبيرة من السوائل. لو الام عندها مشكلة مع الانيميا والرضاعة خفت خالص، طبعا لازم ان هي تفطر وتاخد السوائل بتاعتها طول اليوم علشان خاطر الرضاعة ما تتأثرش. ده في حالة ان الطفل معتمد على الرضاعة بشكل كبير من الام. لكن لو الرضعة بيعتمد على رضعة واحدة اللي هي بتاعت رضعة الليل، ساعتها هيكون الوضع مختلف، هيكون بنتكلم على الاكل زي الشخص العادي، وفي نفس الوقت بناخد السوائل بالشكل العادي خالص. لكن بنعتمد على لو في حالة المرضعات رضاعة كلية، يعني الطفل بيرضع من الأم في الصبح وفي الليل، ساعتها لازم يكون الفواكه كميات كبيرة على السحور. بنتكلم على السوائل كميات كبيرة أكتر من المعتاد، بتبقى الكل 30 كيلو بناخد لتر ونص ل 2 لتر، يعني زي ما اتفقنا 60 كيلو بناخد 3 لتر سوائل. مرحلة السحور بنضطر ناخد الشاي والقهوة علشان خاطر الرضاعة ما تتأثرش. بنتكلم على العصاير، هتبقى مهمة جدا، بنشرب كمية عصاير كبيرة. بنتكلم بقى على الطفل نفسه في الفترة ديت، لو حسينا ان مفيش شبع للطفل في مرحلة الصيام، يبقى ساعتها الأم لازم تفطر علشان تتغذى كويس. لو حالة إن الأم كمان عندها مشكلة مع الأنيميا أو الحديد قليل، يبقى ساعتها برضو لازم تفطر علشان خاطر الرضاعة ما تتأثرش بشكل سيء ويضر مع الجنين في مرحلة التكوين بتاعته. لو في أسئلة أنا مع حضراتكم، أنا مش عايز بس أطول عليكم عشان فترة الصيام ونبقى ضيف خفيف عليكم، ما يبقاش فيه أي مشكلة. أستاذة إسراء، الرضاعة مع الصيام ما فيش مشكلة منها في حالة إن الأم الحديد عندها كويس وكمية الحليب كويسة. لكن لو في مشكلة الحليب قليل، يبقى ساعتها بنضطر إن احنا نعتمد على السوائل بشكل كبير في السحور. لو في مشكلة مع الأم في الأنيميا، يبقى لازم تفطر وتعوض الأيام دي إن شاء الله بعد رمضان، ودي حاجة لصحتها وصحة الجنين. دكتور مصطفى، ربنا يبارك فيك، ده من ذوقك. ده كان كلامنا عن التغذية في الحمل وفي الرضاعة. نتمنى نكون كنا خفاف عليكم، ما نكونش تقلنا. ولو في أي موضوع حابين نتكلم عنه حطوا لنا في الكومنت، إن شاء الله هنكون معاكم الأربع اللي جاي وموضوع جديد وحلقة جديدة في التغذية. كنت معاكم لايف لفترة إن شاء الله تكون خفيفة عليكم، واستودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله.